بداية نرحب بك في مكة المكرمة. أهلا وسهلا بك في صحيفة مكة. شكرا شكرا كثير، ألف شكرا. سعادة القنصل، كيف ترى تخفيض نسبة عدد الحجاج في هذا العام؟ أنا شايف أنه الفرنسيين زي الآخرين خف عددهم حوالي 20%. المهم أنه الحجاج اللي حي يجيو يكونوا كلهم متنظمين بنظام جيد. والعام الماضي الحقيقة كان في تدفق، وهالسنة العدد بما أنه أقل نتمنى وفعلا يعني متوقع كمان أنه حتكون الحجاج مبسوطين، حيكونوا ينبسطوا من التدابير اللي أخذتها الحكومة السعودية. التدابير سليمة، إن شاء الله في المستقبل حيزيد عدد الحجاج، لأنه الطلب الفرنسي حيزيد أكيد. من العام الماضي كنا 40,000 بين المعتمرين والحجاج. هالسنة خف، بما أن الحجاج ما راح يجاوزوا 20,000. بس في الأعوام المقبلة أنا بتوقع أنه حيوصل العدد الإجمالي ل50,000 إن شاء الله. سعادة القنصل، كيف تقيم ما تقدمه حكومة المملكة لحجاج بيت الله الحرام؟ يعني المملكة، الفرنسيين بيعرفوا أنه بيقدروا كمان جهود المملكة حكومة وشعبا لاستقبال ضيوف الرحمن. هما بشكل عام ما بيعرفوا السعودية، لما بيجوا لهون ما عندهم فكرة عن الجهود اللي بيبذلها السعوديين بخدمتهم. وأنا لما رجعت فرنسا حكيت معهم، وفعلا كان رد فعلا بشكل عام إيجابي جدا، بما أنه حابين كلهم يرجعوا يحجوا مرة أخرى. المملكة تقوم بتنظيم حملة واسعة لتنظيم الحج بتصريح. هل سمعتم عنها؟ طبعا تصريح، بس بالنسبة لنا كلهم بيجوا بتصريح طبعا، إلا بدون تصريح ما عندهم تأشيرة، ما بيحصل. حجاج الداخل هذا مهم جدا بالنسبة لكم، لأنه فعلا أنا لما شفت الوداع في ميناء العام الماضي، ودع فعلا صعب جدا. يعني المتسللين بكل أنحاء شو اسمه المشاعر المقدسة. يا ريت تحصل الحكومة على نتيجة، لأنه فعلا هذا الودع خارج كان. سعادة القنصل، العام الماضي كنت حاجا، والتقطت لك عدسات الإعلاميين والمصورين صورة وأنت على دراجة نارية. حدثنا عن تلك الرحلة في العام الماضي. مظبوط، لأنه تعرف كيف النقل صعب هناك. فإذا نحن يعني مش من حاج، نحن عنا بعثة القنصلية الفرنسية في جدة، نحن 3 أو 4 وبمساعدة بعض الزملاء السعوديين اللي بيساعدونا في المشاعر. بنخدم حوالي يعني كان 30,000 العام الماضي. بنخدمهم بكل حتة. إذا بدون وسيلة نقل مستحيل نحصل على شيء. والدراجة النارية الحقيقة استعملتها علشان أعرف أوصل لكل الحجاج اللي كانوا يشتكوا من شيء ما. هذا العام إن شاء الله سوف تحج؟ نحن في القنصلية ما بنقدر نحج، لأنه نحن نخدم الحجاج. إذا بكل النواحي عنا طلبات من الصباح للمساء وحتى في الليل. إذا ما فينا نحج، مع الأسف ما في وقت، ما في إمكانية. بس إن شاء الله بعدين. إن شاء الله. ما هي كلمتك لحجاج فرنسا لهذا العام؟ هالسنة أنا قلت إنه الحج
صار فعلا بظروف هينة بشكل عام، ظروف مناسبة. الزيارة أنا بتمنى إنه الحجاج طبعا بيحجوا بكل ما المطلوب في الدين، في الديانة. بس بتمنى لو كمان ينتبهوا لكل المحيط الإنساني والحضري في المدينة المنورة وفي مكة المكرمة، عشان يعرفوا إنه السعودية والسعوديين هما بلد اللي عم يتطور، وبلد اللي بيرحب الفرنسيين وغير الفرنسيين كمان، لأنه الحقيقة الشعبين ما بيعرفوا بعد قد بالقدر المطلوب، ونحن دورنا نشجع التبادل الثقافي والإنساني بين الشعبين. سعادة القنصل، نتمنى أن تعيد هذه الكلمة باللغة الفرنسية. Donc je recommande aux pèlerins français qui viennent en Arabie Saoudite de réussir un bon pèlerinage, c'est l'essentiel, mais aussi de faire des liens, d'établir des liens avec les Saoudiens de leur entourage, que ce soit à Médine ou la Mecque, pour voir à quel point nos deux peuples peuvent échanger. Les peuples saoudiens et français ont beaucoup en commun, sans toujours le savoir. سعادة القنصل، التقينا نحن صحيفة مكة الإلكترونية بعدد من منظمي رحلات الحج الفرنسيين، وحدثونا ونقلوا عن حجاج بأنهم قبل قدومهم من المملكة يتلقون الكثير والعديد من التوعية في الحج قبل قدومهم للمملكة. هل القنصلية تساهم في ذلك؟ نحن على موقع الإلكتروني عن كتيب بيعطي إلى كل الحجاج كل المعلومات اللي بيحتاجوها لحتى ينجحوا في النواحي غير الناحية الدينية. نحن ما بنهتم، يعني مش دورنا نهتم نتدخل في الشؤون الدينية، بس كل الأمور الأخرى يعني اللي محيطة للحج لازم نعمل إعلام واسع بالتنسيق مع منظمي السفر، والتوعية لازم تتحسن. هالسنة بديت معظم وكلاء السفر بإنشاء معهد للحج لحتى يعلموا الحجاج وكمان المعتمرين كل الأمور اللازمة، مش في النواحي الدينية، لأن هذا طبعا دور الجوامع وإلى آخره المؤسسات الدينية، بس كل النواحي الأخرى وهي مهمة جدا. سعادة القنصل، في نهاية اللقاء ماذا تود أن تقول؟ حبيت أشكر أولا السلطات السعودية لاستقبالهم ولترحيب لحجاج فرنسا، وخاصة مؤسسة الطوافة اللي بتهتم فينا، وبتمنى مثل ما الفرنسيين بيلاقوا ترحيب هنا في السعودية، أن السعوديين يعرفوا أنهم حيلاقوا نفس الترحيب في فرنسا. هم مرحوبين بفرنسا، أهلا وسهلا بكل السعوديين في فرنسا. نتمنى أن تعيدها مثل ما بدأت باللغة الفرنسية. Je remercie les autorités saoudiennes de tous les efforts qu'ils dépensent pour accueillir dignement les pèlerins venus de France, et surtout l'établissement chargé de l'accueil de ces pèlerins, établissement à la Mecque, qui nous aide, nous, autorités françaises, pour résoudre les problèmes qui peuvent se poser. Et les Saoudiens doivent savoir qu'en France aussi, ils recevront un bon accueil. Nous disons bienvenue aux Saoudiens en France. Merci.
Merci à tous. صحيفة مكة الإلكترونية www.mekkanews.net